عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في فيديو جديد مع ال cagoule. كي دايرين؟ ça va بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى الف خير. في هذا الفيديو غنهضر على واحد الحاجة اللي مهمة بزاف ومأرقه لينا الشباب ديالنا، اللي هو ال shit test. ال shit test اسيدي، ناك ال shit test. ال shit test ب l'anglais كتعني بالعربية امتحان او اختبار الخراء. علاش في نظرك؟ لان هذا الاختبار خاري ولا علاقة وكيطلع القلاوي. كديروا الانثى للرجل في العلاقة ديالهم باش تختبروا. الهدف الكبير ديال هاد ال shit test والاختبارات ديال shit test، الهدف الكبير ديالهم هو زعزعة الثقة ديال ال partenaire ديالها. علاش هي كدير لك اختبار؟ علاش في المدرسة اصلا تيديروا لنا اختبارات؟ علاش؟ باش في الاخر وحدين ينجحوا وحدين يسقطوا. نفس ال plan بالنسبة للدريات، كدير لك الاختبار باش تحيد عليها قود الدراري اللي كيتشابهوا وتخلي غير الدراري السيغما. شكون هما السيغما؟ هما دوك الدراري اللي كيكونوا مقودين في ريهم، كيكونوا واعرين ومقودين في ريهم، هذوك هما الدراري السيغما. هاد les shit tests كيفاش كيداروا؟ هاد les shit tests الهدف ديالها هو تحطم الثقة ديالك بنفسك، تشرشم لك الثقة ديالك بنفسك. مثلا انت انسان قصير، عادي جدا قصير، كتجي هذيك الدري كتقول لك انت قصير عليا، فهمتي؟ بحال شي دري باغي يتخارى معاك تقول لك ايوا انت قصير عليا. الا كنتي واثق من راسك كتقول لها ها انا راه قصير عادي كدا. المهم تجاوب الجواب ديالك طبيعي. اما الجواب العلمي ديال صحاب العلوم صعيب، اغلبية ما عرفوش، اللي هو agree and amplify. هادي الناس ديال الانجليز، ديال اوروبا، امريكان. في الا خلاتك مثلا في، الا خلاتك في راه حتى هي راه shit test. ولكن كيفاش ندوز هاد ال test ديال في؟ اغلبية ديالنا، اغلبية كيعاود يكتب لها message، اغلبية هذا la plupart ديال بنادم كيصيفط لها message تاني يبدا لها عافاك وعلاش درتي في، ولا خليتي في، واش درنا ليك باش تخلينا في. ولكن كيفاش غتعامل نتايا كشخص ذكي مع هاد في؟ اول حاجة كنطلب منك هي الصبر. الصبر غنعاود نهضروا عليه نيت. الصبر هو اهم حاجة في هاد في. خلات ليك في يمكن عندها ظروف، يمكن هذاك ال shit test انها تشوف مدى الصبر ديالك. وفي كيفاش تتعامل معاها بطريقة مزيانه. بالنسبة لي انا هو تسنى واحد النهار حتى يومين، بان ليك بنادم اونلاين ولا هذا، كتصيفط ليه message كتقول ليه ça va ça va لاباس بخير، ما كتجبدش ليه علاش خليتيه في وديك الهضرة، لانك انت نيت غتحط في واحد situation اللي غادي تلقى راسك خليتي في لشي واحد بلا ما تقصد، كنتي ناوي تكتب شي حاجة ونسيتيها ونستي. واما الدريات راه كيديروها بالعاني، اغلبيتهم كيديروها بالعاني باش يشوفوك انت كيفاش ردة الفعل ديالك، واش غتقلق، واش تتعصب، واش تبقى تصيفط الميساجات، حيت المعدن ديالك تما فين غادي يبان. في حاجة الاختبارات ديال ال shit test راه كيكونوا على طول العلاقة، باش نكونوا فاهمين على طول العلاقة كاينين les shit tests. shit test من بداية العلاقة الى نهايتها ديما les shit tests. مثلا الا كنتو غتلاقاو وقالت لك جيب لي معاك الحاجة الفلانية، جيب لي معاك شي cadeau، جيب لي معاك شي لعيبة، انت حنا بصفتنا الطبيعية spontanée يقدر تقول ايه ماشي مشكل. حنا الرجال بعض المرات كنكون عاطفيين، تقدر تقول ماشي مشكل نجيب معايا هاد اللعيبة وهاد اللعيبة. ولكن المشكل شنو هو؟ المشكل والضمه الكبرى انها هي راه دوزاتك ديك الساعة، بغات دوزك في shit test. يعني هي في ديك الساعة ما همتهاش ديك الحاجة تجيبها، همتها انت تجيبها. علاش انت تجيبها؟ الا انت جبتيها هي في خاطرها كتقول هذا انا كسبته، هنا خسرتي شي test. يعني حاول دائما الحوايج اللي كتقول جيبهم معاك، حاول ما امكن تقول لها لا ما جايبهمش، لا ما جايبهمش، وخرج فيها عيني. ولا تقول لك جيب معاك شي cadeau، قول لها تستاهلي وخرج من باب واسع. راه ما غاديش تفقد الدريه، بالعكس راه فاش كتكون خايفان تفقد الدريه راه تفقدها ديال بصح. اما الا كنتي كاع ما فقدتيهاش وبقات معاك، بقات معاك افترضوها بقات معاك، ولكن بقات معاك بهاد العقلية ديالك، راه بحال فاقدها نيت، راه غتلقاها معاك ولكن كتقلب على البديل ديالك. خاص تفرض السلطة ديالك في العلاقة، السلطة ديالك انت في العلاقة، هادي دار هنا، هادي ما دار، هادي دار، هادي ما دار، باش في داك الشي test هي ما تقدرش تزعزع عليك السلطة ديال العرش ديالك. من بين les shit tests كتلقى الدريه كتحاول تفرض عليك الشروط ديالها، ندخلو هنا نخرجو هنا، ما ندخلوش هنا نخرجو هنا، هادو كاملين راه shit test. الا بقات جارك منك ودخلك من هنا وتخرجك من هنا وتدخلك من هنا وتخرجك من هنا، عرف راسك خسرتي في ال shit في هذاك ال test. كثر ما كنقول shit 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 خرا في الاخر. المهم شتي راسك كدير لك هاد اللعيبة ديال تجرك من ودنك، تدخل هنا ندخلو لهاد القيصريه، يلاه نمشي نشوف هاد اللعيبة، يلاه نمشي نشوف هاد اللعيبة، الا كنتي كتبعها وما عندكش سلطة في هاد القضية، راك shit test مقود وراك طايح طل بيضات فيه. يعني القلاوه حضر مع عقلك مزيان باش ما تزكل. شنو نقول لك حاجة اخرى، الصبر. كتجربك الدريه واش كتصبر، مثلا كضرب شي سيمانه ما تلاقاوش، كتخليك كتقول لها تلاقاو وتقول لك لا، كتجربك واش غتصبر ولا ما تصبرش. بديتي كطلب كي القحبه وتبدا تطلب عليها وتقول لها عافاك وهذا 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 كذا، هذا من هنا من لهيه، غتعرفك نتايا ما فيك الصبر وما غاديش تقدر تصبر عليها في ايامات الحياة العادية. نهار تزوجوا مثلا، هي راك تفكر بعيد، كتفكر هي نهار حامله و20 يوم تاع مثلا الحمل، 9 شهور 20 يوم ديال ما تقيسهاش، وكتبدا تفكر في داكشي اللي في العلاقة وكيفاش زعما كتعامل. كتشوف انت دابا كتقول هذا غير سيمانه ما عطيتوش شي يقضي غرض، شوف فين وصلنا معاه. ايوا الصبر مهم جدا في العلاقة، داكشي خصك تبدا تعلم راسك الصبر. اولا ملي تشوفها بعدات ولا شي حاجة عرفها راه بلا راه غير كتجربك، حاول تعطي قيمة لراسك وحتى نتايا تكالما، حيتاش الاغلبية ديال الاختبارات راه غير باش تعرف ردة الفعل ديالك، راه ماشي شي حاجة. الاختبارات راه اختبار بحد ذاته باش تعرف ردة الفعل ديالك. انا هنا كاتب بزاف ديال النقاط باش نتبعهم، ولكن كنلقى راسي كنخرج كندوي معكم بارتجاليا، حيت هادشي عايش وجربته وعشتو وباقي كنعيشو حتى دابا. داكشي اش دار الكاغول، في اي لحظة تقدر شي وحده من صحاباتي تشوفني وتعرفني وتقول لي انت كتقري الدراري كيفاش يتصاحبوا كيفاش هذا. كنسولني واحد السيد امتى كتسالي الاختبارات؟ خويا راني تبعت داكشي اللي قلت ليا والاختبارات اللي دارت ليا فعلا دارتهم ليا، ولكن راه كثير هاد الاختبارات. مني وليت امتى هو فهم بانهم اختبارات، فهم بانهم اختبارات نهار وريتو انا كيفاش كيكونوا الاختبارات. وانت غادي نقول لك حاجة وحده، قاعدة، اي حاجة كتحاول تحقق بها الانثى الثقة في النفس ديالك، تكسر لك ديك الثقة في النفس ديالك، عرف راسك راك في اختبار ديال shit test. يعني ما خصكش تزلق، خصكش تفانتي، ما خصكش تبعها في داك الهوته اللي غديك ليها. حضر معايا القلاوه عقلك مزيان، حيت هادشي كنقول لك راه كنقول لك التجربة ديال سنين ديال التصاحب، راه كنت جالس حدايا راسك نفورماتي عليك، ولكن كنكتبوا هادشي باش نبقاو عاقلين شنو نقولوا لكم. راه الا جيت نهضر باعتباطيا بحال هكا spontané نقدر نهضر النهار كامل ما نساليش، حيتاش بزاف ما يتقال في هذا الموضوع ديال ال shit test، وهو من اقوى البلانات ديال اللي كطيح فيهم نتايا مع الدري. داكشي اش كنبغي انا نوصل لبنادم، نوصل لبنادم فكره. مكرهتش بنادم زعما تكونتاكتاو انا وياه en face شي live ولا شي لعيبة هكا كنجاوب spontané. اما بحال هكا راه بزاف ديال النقاط خصني نهضر فيهم في قل من 10 دقائق باش ما يجيكمش الملل. المهم السؤال اللي كيسولني بزاف ديال بنادم هو خويا هاد الاختبارات فهمناهم وحصلناهم وعرفناهم، امتى غيسالو؟ الجواب ديالي امتى غيساليو هاد الاختبارات؟ الاختبارات كيساليو ملي الدريه كتحس بالامان، ملي كتعرفك نتايا هو الشخص، هو صلاح ديالها، حتى هو الدري اللي غادي تموت معاه، ديك الساعة عادي يساليو الاختبارات ديال الضغط. ولكن راه ما كيساليوش بمرة، راه غير كيساليو غير الخراوات شي test، راه كيبداو les tests اخرين ديال الكفاءة. راه الاختبارات ديال الدري راه ما عمرهم يساليو، كتختبرك كيف ما كتخونها، كتختبرك كيف ما هذا كيف ما هذا كيف ما هذا، غتبقى تختبرك حتى واش حتى فاش كتزوجوا كاع وديروا وليدات تبقى تختبرك واش باقي كتبغيها واش ما باقي تبغيها. يعني هما غيحبسوا دوك les shit، دوك الخراوات ديال الاختبار غيحبسوا ملي تحس بالامان، ملي تعرفك نتايا خونا مغيز، غتعرفك بانك نتايا كاين ما فيكش التخرويض، ثابت واثق من راسك، ديك الساعة غيتساليو هادوك الاختبارات ديالك ديال الدريه. عمرك تخلي الدريه تحس بالضعف ديالك، هادي داخله في هذا الموضوع. عمرك تخلي الدريه تحس بالضعف ديالك، واخا تكون ضعيف، واخا دوز فترات ديال الضعف، ما تخليش الدريه تعرفك انك ضعيف، لان الدريه مفورماتيه مبرمجه من الصغر ديالها تقلب على الاقوى من ايامات الغاب. خصك ديما تكون قوي او تبان قوي او ما تبانش فاش تكون ضعيف. بهاد الطريقة تقدر تحافظ على الجميكيسه ديالك، من غيرها راه غادي تفرط في الدريه ديالك. مثلا بغيتي تشري شي حاجة وعطاتك رايها فيك في ديك البياسه، قالت لك جات معاك ما جات معاك وتبعتي رايها، تقدر تكون خسرتي في واحد les shit tests. يعني علاش؟ على الاقل الا مثلا انت عجباتك خصك تبرهن ليها انها عجباتك، ماشي حيت قالت لك عجباتني هاد اللعيبة جات معاك تلبسها. اخر حاجة في les shit tests غنقول لكم هي العاطفة. الدراري اغلبية الدراري كيكونوا عاطفيين بزاف فاش كيتعلق الامر بالدريه، كيولي حنين وكيولي باقي يهضر معاه بشوية ويدير معاه ديك العاطفة وكذا. ما نقولش لك راه ما غاديش تستقلك، راه غتستقلك، ولكن غادي تبقى لاعبه عليك ال test، ونهار يجي شي واحد مقود السوايع بحالي انا غيديها لك. داكشي علاش خليك ديما ناضي. فين اغلبية الوقت كيسحاب لينا حنا الا كنا عاطفيين راه غادي نربحوا المراة، دير هذاك الشيء اللي بغات، تبع في رايها، دير معاها هكا هكا هكا. ولكن هاد العاطفة راه ما كتوصلش بعيد، راه عندها واحد المدة قصيرة غير تقضي غرضك وتمشي. ومؤكد ان الا كانت الدريه high value عندها قيمة سوقيه كبيرة، شي دريه من نوع اللوكس، ودرتي مع هاد الستونات ما غاديش تعاود تدور بيك، لانك انت بحالك بحال الاف ديال البشر بحال. يعني هذيك اللعيبة ديال العاطفة تقدر تستقلك مع بنات الدوار، بنات دربكم، بنات ال secteur، ما فاهمين التقلوه القصيرات. اما انا كنهضرك على الدريات ال luxe top ديال الدريات. اما كنتي باغي تصاحبها مع خريه من الاخر خرجت تقود من الفيديو ديالي. حنا راه هنا كنوعيو الدراري باش يطيحوا شي حاجة في شكل، ويطيحوا مع الساطه اللي كيبغيو، الساطه اللي محمقاهم، ماشي ساطه غاده مع الطريق وغطيحها. صح، كونوا معايا واعيين، بغينا شي حاجة تكون نقية. وفي الاخير قلت لكم العاطفة نقصوا منها، حيت الدريه ما بغاتش دريه بحالها تصاحب معاها، باغا دري يعني كون رجولي في العلاقة باش تجاوزوا كلشي test كاملين. حتى لهنا غنكون ساليت الفيديو، ومازال باقي ما يتقال في هاد الشي test، وغنحاول نقولو مازال في حلقات اخرين ان شاء الله. حتى لهنا تهلاو. استودعكم الله الذي لا يضيع مع اسمه شيء. Peace.